كلنا عارفين باللي المسجد الاقصى ماشي هو هذا وماشي هو هذا، وانما هادشي كله اللي داخل السور راه هو المسجد الاقصى فين ما حطيت رجلك، وهادشي اللي شرحناه في الحلقه اللي دازت. ولكن اللي ما عرفناش هو ان المسجد الاقصى في الاصل راه كان عباره على ارض بدون بنايات، فاش يلاه بان الاسلام، اي ان هاد البنايات كلها اللي كتشوف عباره على بنايات مستحدثه من بعد الفتح الاسلامي. ايوا دابا ما عليك الا تعطيني داك العقيل وتركز معايا. يلا بسم الله على بركة الله. اولا غادي نبداو بقبة الصخرة اللي كتعتبر من اقدم الاثارات المعمارية الاسلامية اللي باقية حتى لدابا، واللي تم الحفاظ على المعالم نتاعها تقريبا اللي كانت نهار الاول، واللي بناها الخليفة الاموي عبد الملك بن مروان اللي هو الخليفة الخامس من خلفاء بني امية، وراه هو مؤسس الثاني للدولة الاموية. وفاش كنقولوا الدولة الاموية كنتفكروا طارق بن زياد والاندلس وقرطبة وعباس بن فرناس وابن البيطر والامام القرطبي وزيد با عبد المجيد. مشات الاندلس ولا بقينا على هذا الحال غادي تمشي حتى القدس. المهم فين خلينا، كان البناء نتاع قبة الصخرة سنة 685 ميلادية، اما الانتهاء نتاع البناء نتاعها كان سنة 691 ميلادية. أما السبب علاش عبد الملك بن مروان بنى قبة الصخرة هو الخلاف السياسي اللي كان بين بني أمية والصحابي عبد الله بن الزبير رضي الله عنه اللي كان شاد مكة والمدينة. وباش عبد الملك بن مروان ينافس الكعبة المكرمة والمسجد النبوي قرر باش يبني المسجد الأقصى ويتأنتك عليه، وهذا الشيء علاش بنى قبة الصخرة بفن معماري إسلامي اموي مبرع باش يستعطف اهل الشام ويحولهم من باش يمشيو للحج اللي كان بين يدين الصحابي عبد الله بن الزبير رضي الله عنه باش يعودوا يجيو للمسجد الاقصى كبديل للمسجد الحرام. المهم هذا الموضوع خصو حلقه اخرى، اجي نرجعوا لقبه الصخره. سمات قبه الصخره بهذه السميه نسبه للصخره اللي تبنات فوقها، اي ان هذه قبه الصخره تبنات فوق صخرة، أي فوق حجرة كبيرة. مفهوم؟ إيوا سيدي هاد الصخرة هي أعلى موضع في ساحة المسجد الأقصى، بحيث الطول نتاعها 18 متر، أما العرض نتاعها حوالي 14 متر، أما العلو نتاعها حوالي متر ونص. وراه الشكل نتاعها غير منتظم، يعني تقدر تلقاه هنا طالع وهنا هابط وهنا نازل. المهم العبار مخربق ماشي بيرفكت، وراه هي عبارة على صخرة عادية كيا أيها الصخر. اما بالخصوص الاصل نتاع الصخره ومنين جات بالضبط الله اعلم. وكيف كيقول المثل فاش كطيح البقره كيكثروا الجناوه، وهذا الشيء علاش كثروا الخرافات عليها. ها اللي كيقول لك اصلها من الجنه، وها اللي كيقول لك راه بحالها بحال الحجر الاسود، وها اللي كيقول لك الماء نتاع الارض كله تحتها وكيخرج منها، وها اللي قال لك معلقه بين السماء والارض، وها اللي قال لك صباع الملائكه مصورين فيها. واش منك يا خريف، واش منك يا خريف، واش منك يا خريف. المهم بارك. ايوا سيدي من تحت هاد الصخره كاينه مغاره كيقولوا عليها مغاره الارواح، وهي عباره على مغاره عاديه مربعه كينزلوا ليها بالدروج، بحيث كل ضلع في هذه المغاره فيه تقريبا 4 متر ونص، وفيها واحد الثقبه كيدخل منها الضوء صافي. حتى هي قالوا عليها اش منك يا خريف، واش منك يا خريف، واش منك يا خريف. المهم صافي بارك. ايوا سيدي قبه الصخره عباره على بناء متمن، اي فيه 8 الاضلاع، وكل ضلع فيه تقريبا 12 متر ونص. وفي وسط هذا المتمن كاين متمن اخر، وفي وسط المتمن الثاني كاينه دائره، وفي وسط الدائره كتبان الصخره اللي عليها هضرنا، ومن فوقها مباشره كاينه ديك القبه الذهبيه اللي كلنا كنشوفوها وكيصحابنا راه هي المسجد الاقصى. اما بالخصوص الارتفاع نتاع قبه الصخره تقريبا 35 متر، او تي غير سمح لي ما عرفتش كيف نزيد نوصف لك، ولكن راه تيفو منا. اما راه كون حررنا فلسطين ومشينا نشوفوها مباشره. المهم فين خلينا، ايوا سيدي اللي خصك تعرف هو ان هاد الصخره راه تربط فيها البراق اللي ركب الرسول عليه الصلاه والسلام. وفاش كنقولوا البراق
أي الدابة اللي ركب فيها الرسول عليه الصلاة والسلام في ليلة الإسراء. ويقال أن الرسول عليه الصلاة والسلام عرج من فوق هاد الصخرة في ليلة الإسراء والمعراج، ولكن هاد الشي ما كيدلش على التعظيم نتاعها، ولا نبداو نتبركوا منها. وهاد الصخرة راه كانت باينة وبلا قبة في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فاش جا للقدس يتسلم المفاتيح نتاع المسجد الأقصى. وحتى في عهد باقي الصحابة ما عمر شي حد خصصها فيهم بشي عبادة ولا عظمها، وإنما تبنت ديك القبة اللي من فوقها حتى زمن عبد الملك بن مروان، وراكم عرفتوا السبب علاش. ايوا عزيزي المشاهد، بلا ما نطول عليك ويا الله سير حفظ هاد البركات المعلومات اللي عندك، والى الحلقة القادمة. وكيف العادة هادشي كله كنقولوا لك باش تعرف باللي الدفاع عن المسجد الأقصى راه عقيدة ماشي تضامن. والسلام عليكم.